علاء حميدشات، le fondateur ديال le projet Houta.ma. Houta.ma est une marketplace مغربيه، 100% مغربيه، متخصصة في les produits électroniques deuxième main. شنو تنديرو في هاد la plateforme؟ هو تنديرو la mise en relation ما بين vendeur et acheteur، كنعاونوهم باش يجيريو المحلات ديالهم، en même temps تيقدروا يبيعوا في انترنت via la technologie qu'on a créée. اللي تعلمنا من خلال التجربة ديالنا مع الف فكرة ديال افريقيا، كانت عندها واحد المنافع اللي على الشخصية ديالنا حنا en tant que des entrepreneurs، لان l'entrepreneur تيواجه بزاف ديال المشاكل، عنده بزاف ديال التحديات. التجربة عاونتنا باش تلاقينا مع ناس اللي يقدروا يعاونونا في هاد la partie. اول client في la plateforme كنا بعنا الحاجة تجيك غريبه، بعنا ماكينة ديال الصابون مشات من كازا حتى لورزازات. هذيك كانت اول commande وتخلصت par carte bancaire، et donc du coup دازت العملية مزيانه، le client était satisfait، ما كانت حتى شي réclamation. النصيحة اللي نقدر نعطي لل entrepreneur اللي يلاه بغى يبدا هو اول حاجة يامن بهذاك الشيء اللي بغى يدير. L'entrepreneur ضروري خصو يتعلم بزاف ديال الحوايج، حنا ما تنكونوش فاهمين كلشي. دوز des formations، نحضر des événements، ندوز des incubations، بحال le cas ديال الفكرة ديال افريقيا. الفكرة بالنسبة ليا c'est واحد booster ديال les entrepreneurs، واحد le réseau اللي هو très puissant عندنا في المغرب الحمد لله، اللي تيعاون les entrepreneurs. ما نساوش الفضل ديالو علينا، لانه حنا parmi les startups اللي قدرنا نمشيو لفرنسا pour une période d'incubation. وإلا بغيت نختصر الفكرة في un seul mot، نقدر نقول c'est un catalyseur de visibilité، un catalyseur de réseau، un catalyseur pour les entrepreneurs et l'entrepreneuriat في المغرب. إلا عندك فكرة ولا مشروع، أفريقيا معاك حتى تحققو. دابا نوبتك تسجل على 1000 فكرة.ma. أفريقيا، نشدو طريق النجاح مجموعين.